إن شاء الله المقدمة مرة أخرى ونرحب بكم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم اجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا يا رب العالمين. طبعا أنا سأكون مدرسكم الجديد لهذا الفصل أو لهذا المستوى. إن شاء الله نستمر معكم في المستوى القادم إلى أن يشاء الله. آه قد درستم أنتم المستوى الأول والمستوى الثاني، أظن عند الأستاذ معين، وتوقفتم في المستوى الثاني، أظن في المستوى الثاني، وبقي بقية ما تبقى معكم من الكتاب الثاني إن شاء الله هو سيكمله معكم، وستأخذون حصصا إضافية extra classes، وسنخبركم إن شاء الله بالتفاصيل في المجموعة. وسنبدأ نحن من الكتاب الثالث إن شاء الله، سأرسله لكم إلى في المجموعة. نبدأ الكتاب الثالث إن شاء الله. طبعا أنا أرسلت الكتاب في المجموعة، أنتم تستطيعون أن تحملوه عندكم وتطبعونه كما تشاءون. طبعا وفي هذا المستوى أو المستوى الثالث سيكون تركيزنا الأكثر باللغة العربية، وسنتحدث كثيرا باللغة العربية، يعني ليس كبقية المستويات الذي درستموه، لأنكم يعني إن شاء الله تفهمون ما أقول. وإذا كانت هناك يعني كلمات صعبة عليكم ولا تعرفون معناها، إن شاء الله سنشرحه لكم أيضا باللغة الإنجليزية والأردو، لكن تركيزنا الكامل يكون باللغة العربية حتى نستفيد يعني. تمام، فدعونا نبدأ اليوم. مشكلة أنا الآن عندي لابتوب، ما عندي لابتوب، ففي مشكلة صايرة هنا. طيب، الوحدة الأولى بعنوان المعجزة الخالدة. طيب. أولا تعريف المعجزة. ما هو المعجزة أو ما هي المعجزة؟ هو الشيء الذي يكون خارج العادة، يعني supernatural natural. تمام، يعني هو شيء غير طبيعي ويعجز الناس عن فهمه، يعني يستصعبونه عليه، يعني شيئا جديد ليس معتادين عليه، فاسمه المعجزة. بالأردو ممكن نقول نفس الكلمة معجزة، وبالإنجليزي ميراكل. يس ميراكل. طيب، الخالدة يعني الباقية، الذي كانت يعني كانت موجودة وباقية حتى يومنا هذا، وستبقى إلى يوم القيامة. طبعا ما هي المعجزة الخالدة؟
يقصدون به القرآن الكريم. تمام. طيب، نقرأ معكم الفقرة الأولى. طيب، كيف طريقة التدريس مع أستاذ معين ما أدري، لكن إن شاء الله طريقتي أن نجعلكم تقرؤون، يعني تقرؤون هذا فقرة فقرة، جميعكم ستقرؤون إن شاء الله، ونرى قراءتكم ومستواكم في اللغة العربية. طيب، يلا، من يقرأ الفقرة الأولى؟ ارفعوا أيديكم. Raise your hand if you want to read. أو ما أدري هل في إمكانية أن ترفعوا أيديكم أصلا؟ طيب، نأخذ واحد واحد من البداية. يا شيرين، تسمعني؟ شيرين. طيب، اقرأي الفقرة الأولى، القرآن الكريم أو القرآن المعجزة. المعجزة خالدة. القرآن المعجزة. القرآن معجزة الرسول صلى الله عليه وسلم، أنزل الله سبحانه وتعالى عليه منجما مفرقا حسب الحوادث. والحكمة من ذلك تثبيت قلب الرسول صلى الله عليه وسلم وقلوب المسلمين، وليكون حفظه سهلا عليهم. قال تعالى: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. الفرقان. أحسنت يا شيرين. طيب، هنا في الفقرة الأولى يتكلم، يعني تعريف مبسط عن القرآن الكريم، ويقول: القرآن معجزة الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني كبقية الأنبياء وكبقية الرسل كانت لهم معجزات سابقة، وأعظم معجزة نزلت على النبي صلى الله عليه وسلم هي معجزة القرآن الكريم. يقول: أنزله الله سبحانه وتعالى. أنزله يعني أرسله من السماء، يعني أنزله send down سبحانه وتعالى عليه منجما. منجمة يعني مفرقة، يعني as in pieces، لم ينزله مرة واحدة، لم ينزله جملة واحدة. يقول: حسب الحوادث، يعني according to situations، يعني عندما كان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم يحدث مثلا مشكلة أو موقف، فالصحابة رضوان الله عليهم والنبي صلى الله عليه وسلم يعني لا يعرف ماذا يفعل وقتها، فالله سبحانه وتعالى ينزل القرآن على حسب الحادثة حتى يبين للنبي صلى الله عليه وسلم ماذا يفعل. والحكمة من ذلك، يعني لماذا أنزل الله سبحانه وتعالى القرآن مفرقا ولم ينزله مرة واحدة؟ يقول: تثبيت قلب الرسول صلى الله عليه وسلم، يعني حتى يجعل قلب النبي صلى الله عليه وسلم ثابتا ويطمئن قلبه، حتى يعني لا يخاف. ويعني عندما تنزل عليه مرة واحدة، يعني عندما النبي صلى الله عليه وسلم كان ينزل عليه الوحي، يعني ينزل عليه القرآن، يعني كان ثقيلا عليه أيضا وقت النزول، وقت الوحي، فأنزل مفرقا حتى يثبت قلبه ويطمن قلبه وقلوب المسلمين أيضا. ثم يقول: ماذا تقول هذه في الشمس؟ نعم نعم، من الذي كتب؟ الصنوبر. نعم، هذه الطلاب المستمرين يا صنوبر. أنت إذا كنت مع الأستاذ معين، فهذا الكلاس كان تبع الأستاذ معين. الآن تستمرون معي في المستوى الثالث والرابع إن شاء الله.
طيب يقول وليكون حفظه سهلا عليهم، يعني حتى يسهل على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى الصحابة حفظ القرآن. يعني إذا نزل القرآن مرة واحدة، فالقرآن يعني آياته كثيرة وأسوره كثيرة، فلو نزل مرة واحدة فكان سيكون صعبا عليهم حفظه، فلهذا أنزل مفرقا، لأن وقتها يعني كان بداية الإسلام يعني، فكان صعبا عليهم. كما قال تعالى وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، يعني يتساءلون الكفار يقول لماذا لم ينزل القرآن مرة واحدة؟ ثم يعني رد الله عليهم وقال لنثبت به فؤادك، يعني يخاطب النبي صلى الله عليه وسلم ورتلناه ترتيلا. طيب الذي بعده من يقرأ الفقرة الثانية؟ أرشية محمد، اقرأ الفقرة الثانية. اقرأ يا رافع، اقرأ يا رافع. نعم. كانت للرسول صلى الله عليه وسلم معجزات أخرى، ومنها انشقاق القمر وخروج الماء من بين أصابعه، كما كانت للرسل قبله معجزات كالعصا معجزة موسى عليه السلام، والناقة معجزة صالح عليه السلام عليه السلام. وقد ذهبت تلك المعجزات بذهاب م- من ظهرت فيهم، وبقيت أخبارها للعبرة. أما معجزة الرسول صلى الله عليه وسلم الخالدة فهي القرآن الكريم، وهي باقية إلى يوم القيامة. قال تعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. الحجر 9، آية 9. وقد تحدي وقد التح وقد تحدى القرآن. تحدى وقد تحدى القرآن الإنس والجن ليأتوا بمثله فلم يستطيعوا. قال تعالى قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. الإسراء 88. أنت يا رافع. بارك الله فيك. طيب الفقرة الثانية يتكلم عن معجزات النبي صلى الله عليه وسلم الأخرى غير القرآن، فيقول انشقاق القمر. انشقاق يعني to split، يعني ينقسم، انقسام، تمام. القمر ذا moon. وخروج الماء من بين أصابعه through his finger، يعني كان يخرج الماء من بين أصابع النبي صلى الله عليه وسلم. هذه كانت إحدى معجزاته صلى الله عليه وسلم. يقول كما كانت للرسل قبله معجزات، كما قلنا لكم يعني حتى الرسل قبل النبي صلى الله عليه وسلم كانت لهم معجزات، ولكن معجزاتهم يقول اختفت باختفائهم. يعني مثلا هنا يقول كالعصا، العصا يعني ذا ستيك، معجزة موسى عليه السلام. والناقة معجزة صالح عليه السلام. الناقة آه هي أنثى الجمل، يعني الجمل هي الكيمل، والناقة تقول مثلا شي كيمل، تمام. يقول وقد ذهبت تلك المعجزات بذهاب من ظهرت فيهم، يعني مثل هذه المعجزات مثل معجزة موسى عليه السلام العصا ذهبت، يعني عندما ذهب أقوامهم أو ذهب النبي صلى الله عليه وسلم، ذهب مثلا موسى عليه السلام، فمعجزته أيضا اختفت معه، وبقيت أخبارها فقط
يعني فقط نسمع قصصهم، نسمع أخبارهم فقط. لماذا؟ للعبرة، للعبرة والعبرة. ولكن يقول أما معجزة الرسول صلى الله عليه وسلم الخالدة، الخالدة يعني the infinity، هميشة، هميشة رهنوان، فهي eternal. القرآن. نعم، فهي القرآن الكريم، وهي باقية، يعني ستبقى إلى يوم القيامة. قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر، الذكر هنا يقصد القرآن، وإنا له لحافظون. ثم يقول: وقد تحدى القرآن الإنس والجن ليأتوا بمثله. وقد تحدى القرآن، يعني القرآن challenge the إنس and jinn ليأتوا بمثل القرآن، to bring something like Quran. ليأتوا بمثله فلم يستطيعوا، but they can't. لم يستطيعوا، حتى لو اجتمعوا الجن كلهم والإنس كلهم على أن يأتوا بآية من مثله لا يستطيعون. قال الله سبحانه وتعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. مهما فعلوا لن يستطيعوا أن يأتوا بمثله. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى أخبر بهذا، وأن القرآن سبحانه وتعالى أن القرآن معجز من عند الله، مع أنه لغة عربية نزلت في كفار قريش، وكان كفار قريش هم أفصح العرب، يعني كان كلامهم فصيحا، مثل تقريبا من كلامهم أنزل الله سبحانه وتعالى هذا القرآن. فحاولوا أن يأتوا بمثله فلم يستطيعوا. الآن تعرفون لماذا لم يستطيعوا أن يأتوا بمثل هذا القرآن. من الفقرة الثالثة يقول: إعجاز القرآن. لماذا القرآن معجزة؟ لماذا؟ نقرأ الآن. يلا، من يقرأ الفقرة الثالثة؟ ارفعوا أيديكم. فرحة حنيف، اقرأي أو اقرأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إعجاز القرآن. القرآن معجز بأسلوبه وألفاظه ومعانيه، كما أن هناك أمور كثيرة تدل على إعجاز القرآن، وكلما تقدم العلم ظهرت صور جديدة تؤيد هذا الإعجاز. ومن أهم صور هذا الإعجاز أن القرآن جاء بكثير من أخبار السابقة وقصصهم، كما شمل قدرا كبيرا من العلوم والمعارف التي لم يعرفها الناس من قبل. كما جاء القرآن بما يصلح عقائد الناس وعباداتهم وحياتهم الاجتماعية والسياسية والاقتصادية. قال تعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. النحل أحسنتي. 89. طيب، جزاك الله. هنا يقول إعجاز القرآن. يقول: القرآن معجز. The Quran is a miracle. بأسلوبه، the language of Quran. وألفاظه، يعني the word of Quran. ومعانيه، the meaning of Quran. ثم يقول: كما أن هناك أمورا كثيرة تدل على إعجاز القرآن. And there are a lot of things تدل يعني على أن هذا القرآن معجز. يقول: ثم وكلما تقدم العلم، as the science get advanced, develop، تظهر أو ظهرت صور جديدة تؤيد هذا الإعجاز. فمثال، يعني مثال بسيط، الله سبحانه وتعالى ذكر في سورة البقرة، يقول ماذا قال سبحانه وتعالى في سورة البقرة؟
من بعوضة فما فوقها. نعم، إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. هذه الآية نزلت قبل 1445 سنة، تمام. ثم يعني في القريب ما أدري قبل كم سنة ظهر يعني العلم، عندما تطور العلم. أتعرفون البعوضة صح؟ البعوضة متشر يقول فوق البعوضة هناك حيوان أو كائن صغير يعيش فوق البعوضة. فاكتشفوا هذا الكائن يعني الذي يعيش فوق البعوضة بعد 1400 سنة، وهذا القرآن نزل قبل 1500 سنة. ثم يقول هنا كلما تطور العلم يعني as the science get advanced or develop سيكتشفون أشياء جديدة ذكرت في القرآن وهم لم يعرفوا عنها. فلهذا يقول أن القرآن معجز من عند الله. وأيضا هذا رد على الذين يقولون أن النبي صلى الله عليه وسلم أتى بالقرآن من عنده، وأن هذا القرآن غير منزل من عند الله. النبي صلى الله عليه وسلم لا يعلم الغيب، فهذا رد عليه. ثم يقول القرآن جاء بكثير nations وقصصهم. يعني الآن القرآن مليء جدا بالقصص. قصص مثلا نقول قوم نوح عليه السلام، قوم لوط، قوم هود، قوم صالح. كل هذه القصص والأخبار نأخذ من القرآن الكريم ومذكورة يعني. ثم يقول كما شمل أيضا قدرا كبيرا من العلوم والمعارف التي لم يعرفها الناس من قبل. وأيضا the Quran contain a lot of knowledge which the people don't know before، يعني لم يعرفونه من قبل. كما جاء القرآن بما يصلح عقائد الناس وعباداتهم. القرآن أخبر الناس يعني كيف يصلحون عقائدهم وعلاقتهم بربهم وعباداتهم وطريقة العبادات. يعني في بعض العبادات مذكورة في القرآن مثل الصلاة والزكاة، والسنة النبوية أتت مفسرة ومبينة وموضحة لهذه العبادات. وأيضا حياتهم الاجتماعية their social life، وحياتهم السياسية political، والاقتصادية economical. قال تعالى ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء، يعني موضحا حتى يجعل كل شيء واضح. تبيانا يعني موضحا، تمام، يشرح كل شيء. طيب أحسنت يا فرحة. الذي بعدهم نزول القرآن. من يقرأ نزول القرآن؟ ارفعوا أيديكم. طيب يلا أنا أقرأ. يقول نزول القرآن. نزل القرآن منجما على الرسول صلى الله عليه وسلم بواسطة جبريل عليه السلام. قال تعالى نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. كما قلنا نزل القرآن مفرقا على النبي صلى الله عليه وسلم، والذي أنزل القرآن بواسطة يعني من الله سبحانه وتعالى. من هو الذي أنزل القرآن من السماء حتى أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم وألقى في قلبه القرآن؟ جبريل عليه السلام. قال الله تعالى نزل به الروح الأمين. هنا الروح الأمين، من يقصد الروح الأمين؟ جبريل. على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين، يعني القرآن جاء بلسان عربي ليس فيه كلام أعجمي غير اللغة العربية. طيب خامسا يقول رقم 5 القرآن المكي والقرآن المدني. من القرآن ما هو مكي ومنه ما هو مدني. يعني الآن عندما تفتحون في القرآن في فهرس القرآن تجدون سور مدنية وسور مكية. فيقول القرآن المكي
هو ما نزل قبل الهجرة إلى المدينة. يعني أي آية، أي سورة نزلت قبل الهجرة فهي سورة مكية، تعتبر قرآن مكي. لماذا؟ لأنه نزل قبل الهجرة. يقول وإن كان نزوله خارج مكة، يعني حتى لو نزل يعني قبل الهجرة، حتى لو نزل مثلا في مكان غير مكة، مثلا لو نقول نزل في الطائف مثلا آية، تعتبر مكية، يعني ليست متعلقة بالمدينة بمكة نفسها. لكن أي سورة وأي آية نزلت قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة تعتبر سورة مكية أو قرآن مكي. ثم يقول أما القرآن المدني فهو ما نزل بعد الهجرة، يعني بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، فكل ما نزل بعد الهجرة يعتبر سورة مدنية أو قرآن مدني. وقد جاءت السور المكية قصيرة في الغالب، يعني السور المكية قصيرة يعني short في الغالب، مما جعل حفظها سهلا which make it easy to memorize. تناول القرآن المكي موضوعات كثيرة a lot of topics different topics مثل توحيد الله سبحانه وتعالى، الدعوة الإسلام call to Islam، ويوم القيامة، قصص الأنبياء أو قصص الأنبياء والرسل السابقين عليهم السلام، وغير ذلك. يقول ويبلغ القرآن رجل. ترون الكتاب أنتم؟ ترون الكتاب على الشاشة؟ Can you see the book? نعم. طيب يقول ويبلغ القرآن المكي نحو ثلثي القرآن، يعني أن السورة المكية أكثر من السورة المدنية. أما القرآن المدني، يقول أما القرآن المدني فجاءت سوره وآياته طويلة في الغالب. السور التي نزلت بعد الهجرة أو الآيات التي نزلت بعد الهجرة تكون طويلة في الغالب، ليست كالقرآن المكي. يقول وقد تناولت موضوعات جديدة new topics مثل الفرائض يعني مثلا العبادات، الفرائض يعني العبادات، الحدود punishments، الحقوق the rights، والجهاد هكذا يكون الجهاد وغير ذلك. يعني في موضوعات أخرى ذكرها القرآن المكي. ثم أخيرا يقول جمع القرآن وتدوينه. طيب جمع القرآن التدوين ماذا يعني التدوين؟ يعني كتابة القرآن. تمام. يقول استغرق نزول القرآن الكريم مدة 23 عاما. It took 23 years for Quran to send down. وكان للرسول صلى الله عليه وسلم كتاب يكتبون له القرآن. كتاب يعني writers، جمع كاتب. كتاب جمع كاتب يعني writer، كتاب writers يكتبون له القرآن. وكانت كلما نزلت عليه آية أو آيات أمرهم بكتابتها. يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم orders them, those writers to write down the Quran. ثم يقول وكان يقول لهم ضعوا هذه الآية أو هذه الآيات في سورة كذا. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم used to tell them to keep this آية in this surah after this آية وهكذا.
تمام. ولم يجمع القرآن في مصحف واحد في حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. يعني the Quran was not collected in one book, in one مصحف in life of Rasul صلى الله عليه وسلم. يقول وكان أول جمع القرآن أو أول جمع للقرآن في مصحف واحد كان في عهد الخليفة الأول أبي بكر الصديق رضي الله عنه في السنة الثانية للهجرة. And for the first time the Quran was combined or collected in one مصحف, in one book, was in خليفة أبو بكر الصديق رضي الله عنه رضي الله عنه life. تمام. ثم ماذا يقول بعد موقعة اليمامة after the battle of يمامة التي قتل فيها 70 من قراء الصحابة. يعني 70 of قراء جمع قارئ. القارئ من هو؟ الذي يقرأ القرآن يعني، وعلمائهم. They got killed in that battle. وبقي هذا المصحف عند أبي بكر الصديق رضي الله عنه مدة حياته، يعني حتى توفي رضي الله عنه. ثم انتقل، يعني أصبح المصحف مع الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. ثم بعدما توفي حفظ عند ابنته حفصة بنت عمر رضي الله عنهما. ثم يقول التي سلمته إلى الخليفة عثمان بن عفان عندما طلبه منها. يعني when عثمان رضي الله عنه asked for the Quran, she gave him. طيب يقول ثم دون القرآن، كتب القرآن، دون قلنا بمعنى كتب. تمام. دون القرآن في عهد عثمان الذي أمر بجمع القرآن في مصحف واحد. طيب لماذا جمع القرآن في مصحف واحد؟ يقول خوفا من تسرب الاختلاف. يعني هو كان خائفا حتى بعد موت يعني الكثير من القراء والكثير من العلماء، خاف أن يختلف الناس على القرآن، فأمر بأن يجمع القرآن في مصحف واحد، يعني كتبه هو ثم أحرق باقي المصاحف حتى لا يختلف الناس ولا تنتشر الفتنة بينهم. يقول وأمر بكتابة نسخ منه، يعني كتب قرآن واحد ثم يعني كتب نسخة منه copies. تمام. أرسل منها نسخة إلى كل بلد، ثم أرسل يعني to every city, every country نسخة one copy. وحفظ عنده منها مصحفا واحدا وهو المصحف الإمام. المصحف الذي بقي عنده كان اسمه مصحف الإمام. طبعا هذا هو درسنا اليوم أو نصنا اليوم. أتمنى يكون واضحا. إذا عندكم أي سؤال، أي استفسار، any questions، تستطيعون أن تسألوني الآن حتى ننتقل إلى التدريبات. أستاذ ما معنى دون؟ دون. نعم. دون قلنا كتب. كتب. نعم. نعم. تدوين يعني كتابة. تمام. نعم. يا أستاذ موضوعات عديدة، تناول القرآن المكي موضوعات عديدة. عديدة معنى يعني كثيرة عديدة. موضوعات. نعم مختلفة كثيرة هكذا. different topics.
طيب نكمل تدريبات. يقول هنا استيعاب ومفردات وتعبيرات. أولا الاستيعاب. تدريب رقم 1: ضع علامة صح أو خطأ ثم صحح الخطأ. يعني هنا يعطيك جمل sentences ممكن يكون فيه أخطاء. إذا كان الجملة خاطئة نكتب العبارة الصحيحة، وإذا كانت صحيحة نضع علامة صح. طيب أولا يقول معجزات الرسل السابقين باقية حتى اليوم. هل هذا صحيح أم خطأ؟ خطأ. خطأ. طيب ما هو الصواب؟ ماذا نكتب؟ ذهبت نعم هي ذهبت. بذهاب من ظهرت مع الرسول. نعم لا تكتبوا يعني هذا، اكتبوا فقط ليست باقية. معجزات الرسل السابقة ليست باقية حتى اليوم فقط. تمام. أنا لا أستطيع أن أكتب على الكتاب وإلا كتبت لكم. طيب ليست باقية. طيب الثاني يقول نزل القرآن على فترات. صحيح أم خطأ؟ صحيح. صحيح. أحسنت، صح. نزل القرآن على فترات، يعني لم ينزل مرة واحدة، نزل مفرق منجمة. طيب رقم 3 يقول من ميزات السور المكية أنها سهلة الحفظ. صحيح. صحيح. ميزات يعني advantage. السلام عليكم. فترات يعني أستاذ؟ فترات يعني ليست يعني مرة واحدة، نزلت مفرقة as pieces. Sorry? Periods of time, like periods of time. Okay. رقم 4 يقول ما نزل من القرآن بعد الهجرة، ما نزل من القرآن بعد الهجرة يبلغ ثلث القرآن. يعني أكثر ما نزل من القرآن بعد الهجرة. صحيح أم خطأ؟ صحيح. لا انتبهوا، يقول ما نزل من القرآن بعد الهجرة. ونحن ماذا قلنا في النص هنا؟ يقول آه نعم تناول القرآن المكي. هنا يقول تناول القرآن المكي موضوعات عديدة مثل توحيد الله والدعوة إلى الإسلام وغير ذلك، ويبلغ القرآن المكي نحو ثلثي القرآن. القرآن المكي، هل القرآن المكي نزل بعد الهجرة؟ لا، خطأ. طيب رقم 4 صح أم خطأ؟ صح يا أستاذ. صح. رقم 4 صح، لأنه صح. نعم لأنه بعد الهجرة يكون القرآن المدني، فثلثي القرآن يعني ثلث وثلث يكون القرآن المكي، ثم بقي ثلث واحد هو القرآن المدني. الجواب صحيح. That means, Ustaz, that 1/3 of the Quran was revealed till the Hijrah, بعد الهجرة. Correct? نعم صحيح. Okay. طيب يقول من رقم 5 من ميزات السور المدنية أنها تدعو إلى توحيد الله.
السور المدنية. صحيح أم خطأ؟ خطأ. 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 ما هو الصحيح أو الصواب؟ طيب what is the correct؟ مكية on توحيد الأحكامات. لا تغيروا يعني اكتبوا من ميزات السور المدنية، بدل المدنية هذه اكتبوا المكية. تمام؟ تصبح من ميزات السور المكية أنها تدعو إلى توحيد الله. نعم. بدل نعم. المدنية اكتبوا المكية. طيب رقم 6 ماذا يقول؟ يقول جمع القرآن أول مرة في كتاب واحد في حياة الرسول صلى الله عليه وسلم. صحيح أم خطأ؟ عليه السلام. خطأ. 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 طيب ما هو الصحيح؟ جمع أبو بكر حضرت أول. أبي بكر. خليفة أحسنت. الأول. أحسنت، في حياة أبي بكر الصديق رضي الله عنه. طيب رقم 7 يقول جمع القرآن للمرة الأخيرة في عهد عثمان بن عفان رضي الله عنه. نعم صحيح. صحيح. نعم صحيح، أحسنتم. طيب تدريب رقم 2 يقول وائم بين السبب في ألف والنتيجة في باء. طيب في ألف يقول هنا السبب the reason، في باء النتيجة the result. طيب نقرأ. يقول وائم يعني صل ماتش. طيب رقم 1 يقول نزل القرآن منجما. لماذا؟ أو ما هي النتيجة؟ لماذا نزل القرآن منجما؟ لتثبيت قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنت يعني هاء. تمام، 1 مع هاء لتثبيت قلب الرسول صلى الله عليه وسلم. طيب ثانيا يقول لأن القرآن معجز بلفظه ومعناه. ماذا يناسبه من باء؟ ماذا نقول؟ فهي سهلة الحفظ. خطأ. دال. أمر دال. عثمان عجزت الجن والإنس أن يأتوا بمثله. أحسنت، عجزت الجن والإنس أن يأتوا بمثله. قلنا اللفظ والمعنى يعني معجز، ثم بعد ذلك ذكرنا أن الجن والإنس لم يستطيعوا أن يأتوا بمثله، فدال الجواب الصحيح. 2 دال عجزت الجن والإنس أن يأتوا بمثله. طيب رقم 3 يقول لأن القرآن معجزة تولى الله حفظها. ما هي النتيجة؟ يعني الله save the Quran، سيحفظ القرآن. ستبقى إلى يوم القيامة. أحسنت، ستبقى إلى يوم القيامة. ستبقى إلى يوم القيامة. واو. لأن الله سبحانه وتعالى سيحفظ هذا القرآن يعني من التحريف، سيبقى إلى يوم القيامة أو ستبقى إلى يوم القيامة. طيب خوفا رقم 4 يقول خوفا من تسرب الاختلاف إلى ما بين أيدي الناس من المصاحف. يعني خوفا من اختلاف الناس على القرآن. ماذا يناسبه؟
جيم. جماعة أبو بكر لا جيم جيم. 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 أمر عثمان بجمع القرآن في مصحف واحد. لماذا أمر عثمان بجمع جمع القرآن في مصحف واحد؟ يعني خوفا من اختلاف الناس على القرآن. أربعة جيم. طيب خامسا يقول السور المكية قصيرة. short. با باء. أحسنتي. لهذا أو لذا فهي سهلة الحفظ. خمسة باء. طيب الذي بعده ستة يقول عندما قتل 70 من قراء الصحابة، من 70 of صحابة قاري يعني got killed، ماذا حصل؟ ما هي النتيجة؟ جماعة أبو بكر القرآن. جمع أبو بكر القرآن أول مرة. أحسنت. جمع أبو بكر القرآن أول مرة. زاي. ستة زاي. طيب والأخير سبعة كلما تقدم العلم ماذا؟ في أول همزة ظهرت صور نعم. تؤكد إعجاز القرآن. ألف ظهرت صور أو صور تؤيد إعجاز القرآن. طيب انتهيتم؟ طبعا ننتقل إلى الذي بعده. تدريب رقم 3 وائم بين الفكر الرئيسية. خلاص تدريب واحد يكفي من وائم. ننتقل إلى تدريب رقم 4. يقول أجب باختصار عما يلي، يعني short answers. يقول رقم 1 اذكر معجزة من معجزات الأنبياء التي ذكرت في النص. يلا من يجيب على السؤال الأول؟ عصا موسى عليه السلام، الناقة صالح أحسنت. عليه السلام. عصا موسى عليه السلام وناقة صالح عليه السلام. طيب رقم 2 طبعا تدريب رقم 4 ليس شرطا أن تكتبوا، لا تكتبوا فقط نجيب شفهيا. طيب رقم 2 يقول اذكر صورة من صور إعجاز القرآن في هذا العصر. ممكن تقولون البعوضة وما فوقها. خلاص. من المقصود بالروح الأمين في الفقرة الرابعة؟ من هو الروح الأمين؟ قلنا لكم الروح الأمين من هو؟ جبريل عليه السلام. جبريل عليه السلام. أحسنت. طيب رقم 4 يقول ما القرآن المكي وما القرآن المدني؟ باختصار القرآن المدني هو ماذا؟ القرآن المكي نزل ألف قبل قبل نعم قبل قبل الهجرة. مكية. قبل الهجرة. قبل الهجرة مكية نعم. والمدني. وبعد الهجرة مدنية. نعم وبعد الهجرة مدني. طيب في أي قسم من القرآن تناول التوحيد؟ هل هو في المكي أو في المدني؟ توحيد الله. مكي. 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 نعم. يقول أي نوع من القرآن يعرف بطول سوره المدنية؟ أحسنت. سورة مدنية. كم سنة استغرق نزول القرآن؟ 23. 23. نعم 23 سنة.
23. نعم 23. طيب يقول ما الموقعة التي كانت سببا لأول جمع للقرآن؟ الموقعة يعني الغزوة مثلا، الغزوة التي كانت اليمامة. سببا. نعم أحسنت، غزوة اليمامة أو موقعة اليمامة. يقول اذكر اسم امرأة ذكرت في النص وما شأنها، يعني من هي؟ حفصة حفصة. طيب ما رضي الله شأنها؟ عنها. حفصة رضي الله عنه. من هي حفصة؟ حفصة بنت عمر رضي الله عنه. أحسنت، بنت عمر رضي الله عنها. طيب ما اسم المصحف الذي كان عند عثمان؟ آخر كلمة في الفقرة ماذا كانت؟ مصحف الإمام. أحسنت، المصحف المصحف الإمام. طيب. طيب ثانيا التعبيرات والمفردات vocabularies. تدريب رقم 1 يقول هاتي مرادف الكلمات التالية من النص. مرادف يعني synonym، يعني نفس الكلمة نفس المعنى. طيب من الفقرة الثانية يقول أنبياء. أنبياء، ما هي مرادف كلمة أنبياء؟ الرسل. رسل. أحسنت. الرسول. طيب جمل. جمل، جمل نحن قلنا ماذا يعني الن- جمل؟ الناقة. الناقة. نعم أحسنت. طيب انتهاء. ابتداء ابتداء. ليست opposite، انتبهوا، ليست opposite، نحن نقول نفس الكلمة نفس المعنى. انتهاء. القيامة. ابتداء. لا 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 لا، ركزوا ركزوا. انتهاء مثل يعني اختفاء. اختفاء يعني انتهاء، نفس الكلمة تمام، نفس المعنى. البشر. البشر. الإنسان. إنسان. الإنس. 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 أحسنتم. طيب من الفقرة الثانية يقول أتى الماضية أنواع عدد. طيب يلا الفقرة الثانية أتى، ماذا يعني أتى؟ جاء. ماذا يعني أتى؟ أتى يعني جاء. أحسنت. طيب الماضية. الماضية. السابقة. أحسنت، السابقة. أنواع. الأقسام. أنواع. أقسام أقسام. صحيحة، لكن هل في الفقرة الثالثة قال أقسام أو في كلمة أخرى؟ الفقرة الثالثة يقول صور، مثلا من أهم صور هذا الإعجاز. أنواع صور. صور يعني نفسها أنواع. تمام. صور. طيب عدد. ولا دقيقة دقيقة، هناك أمور كثيرة تدل. صور جديدة، نعم صور. طيب عدد. أيضا رقم. عدد. بكم. بكم. ماذا؟ أرقام. عددا يعني قدرا. قدرا، شمل قدرا كبيرا، عددا كبيرا، يعني قدرا عدد، يعني a huge amount، قدرا كبيرا. طيب الفقرة الخامسة يقول
من الفقرة الخامسة: خارج ليس طويلا قريب من وكثيرة. طيب خارج، ماذا يعني خارج؟ ذاهب. ماذا؟ ذاهب. ذاهب. مم، ماذا قال في الفقرة الخامسة؟ داخلة. لا، ليس الداخل. هو ما يريد the opposite meaning. هو يريد السينونيم، آه. يعني نفس الكلمة. عرفت؟ إذا قلنا opposite يعني داخل خارج، صحيح. من هنا ماذا يقول؟ القرآن كما نزل قبل الهجرة ومن المخارج، أما القرآن فهو نزل من داخله. خارج ما أظن أن هناك مرادف له في هذا في النص. أخرج أو خروج. لا لا، ليست خروج. جاءت. لا. الآن أنتم تعرفون ماذا يعني خارج؟ What does mean of خارج؟ خارج يعني outside. outside. نعم. طيب هنا ما في كلمة يعني بنفس المعنى في هذه الفقرة. خارج مكة. أما القرآن المدني فهو ما نزل بعد الهجرة داخل. طيب عموما انتقل للذي بعده. ليس طويلا. ليس طويلا. قصيرا. قصيرا. نعم. ليس طويلا يعني قصيرا. قريب من. قريب من يعني تقريبا. قريب من يعني نفس كلمة تقريبا. في النص هنا يقول نحو. نحو تأتي بنفس معنى قريب من، يعني approximately. نحو about. طيب كثيرة. قليلة. من الذي قال قليلة؟ قصيرة. أكثر. كثيرة ليست قليلة. يا من الذي أجاب؟ ما أدري. هو هنا يريد المرادف ولا يريد المضاد. كثيرة. عديدة. كثيرة عديدة. نعم خلاص، عديدة هي الأقرب. عديدة. طيب خارج. خارج ما وجدنا. ف- خلاص ادعوها كما هي. خارج لا تكتب. طيب الفقرة السادسة يقول فترة، سنة، زمان، حرب، مات، أعطى، بعث. خارج ما هو شيء غادر؟ لا. لا لا، خارج خلاص ما وجدنا. دعوها فارغة، لا تكتبوا شيئا. نعم. طيب مدة، فترة. فترة، ما هي الكلمة التي بنفس معنى فترة؟ قطع. ماذا؟ قطع. ما أسمعكم. مدة. نعم مدة. مدة. نعم مدة. مدة يعني فترة في. طيب سنة. سنة. عام. عام. أحسنتم، عاما. زمان. عهد. عهد. أحسنت. زمان عهد. حرب. حرب. موقع. موقع. أحسنت.
Sorry, what's the meaning of harb? حرب يعني battle. I want to know the synonym. هذا السينونيم موقعة. موقعة. طيب مات. مات. توفي. توفي. نعم توفي. أعطى. سلم. سلم. أحسنت. بعث. بعث. أرسل. أرسل. أحسنت. أرسل. طيب التدريب الذي بعده يقول انتهيت من الفقرة التدريب الثاني أو الأول. طيب التدريب الثاني يقول اختر الكلمات التالية ما يناسب كل فعل وأكمل الجملة. طيب هنا في البوكس أعطانا كلمات مثلا إلى، على، عند، بين، وعن، وبي، وإلى الله، من، له، وفي. وثم بعد ذلك أعطانا أفعال تحت يقول انتقل، حفظ، بحث، يدل، أمر، يقع، يقول، جمع، وطلب، ويدعو. فنختار الكلمات المناسبة مع الأفعال. فمثلا رقم 1 يقول انتقل، ماذا يأتي معه؟ انتقل ماذا نختار يعني؟ هل نكتب إلى. إلى أو على؟ أحسنت. انتقل إلى. أكمل جملة يعني أعطونا جملة من عندكم. انتقل إلى، مثلا نقول انتقل إلى المدينة. خلاص انتقل إلى المدينة. move to المدينة. طيب الثاني يقول حفظ. حفظ. من القرآن. حفظ من القرآن. أحسنت. حفظ من القرآن مثلا. طيب بحث. بحث ماذا يأتي معه؟ عن. بحث عن. أحسنت. طيب ماذا يقول بحث عن؟ مثلا نقول بحث عن الحق. بحث عن الحق. مثلا مثال. اكتبوا أي آه مثال عادي من عندك. ما معنى بحث أستاذ؟ بحث search for. search for. الذي بعده يدل. على. على يدل. على يدل إعجاز القرآن. indicates يدل على آه، إعجاز القرآن. إعجاز القرآن. أحسنت. رقم 5 أمر. أمر ماذا نقول؟ إلى الله. لا لا لا. أمر. أمر من الله. بين. أمر. أمر به. من الله. أمر يعني order. يعني أمر مثلا نقول أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بكتابة مثلا. من. أمر واو اكتبوا أمر ثم تكمل الجملة مثلا نقول أمر بكتابة القرآن. أمر بكتابة القرآن. طيب يقع. يقع. في. يقع في. أكمل الجملة. يقع
في مثلا وسط نقول المدينة. في يقع وسط في المدينة المدينة. مثلا. أين مثلا أحد يقول أين مسجد النبي؟ أين يقع مسجد النبي؟ يقول يقع في المدينة المنورة. يقع في المدينة المنورة. نعم يقع في المدينة المنورة. طيب يقول ما هو المناسب معه؟ مثلا يقول لا. يقول له كن فيكون. ماذا له؟ كن فيكون. طيب كن فيكون. طيب جمع يلبس collected بين جمع بينه. طيب ماذا جمع بين ماذا؟ أكمل الجملة. ناس. جمع بين الناس. هل هي الجملة صحيحة، لكن ممكن هناك جملة أحسن أو أفضل منها. جمع مثلا، مدرس. ممكن نقول جمع مثلا جمع القرآن في مصحف واحد. جمع في مصحف واحد. جمع. طيب رقم 9 يقول طلب ask. من ماذا يأتي معه؟ طلب من المدرس. أحسنت. طلب من المدرس. مثلا طلب من المدرس الواجب. طلب من المدرس الواجب. طيب أخيرا يقول يدعو الله إلى الله. يدعو إلى الله. أحسنتم. طيب تدريب رقم 3. طيب هنا يقول هات من النص الكلمات التي تشير إلى التعريفات الآتية. هنا definitions تأتي بالكلمة التي هي تعريفها. فمثلا رقم 1 يقول ما لا يستطيع البشر أن يأتوا بمثله. ما هي أو ما هو؟ هذا القرآن. لا ليس لازم أن تقول هذا القرآن، خلاص القرآن الكريم. تمام؟ قرآن. القرآن الكريم، ثم سيكون تعريفه ما لا يستطيع البشر أن يأتوا بمثله. أحسنتي. طيب يقول رقم 2 إنسان يبعثه الله إلى الناس لينقل لهم رسالة. من هو هذا الإنسان؟ رسول. الرسول أو النبي. تمام؟ الرسول أو النبي. طيب رسول. لم ينزل القرآن مرة واحدة، وإنما على فترات. الكلمة نقول مثلا مفرقة أو منجمة أو مفرقة. تمام؟ مفرقة أو منجمة. رقم 4 يقول ما نزل في مكة من القرآن ماذا يسمى؟ ما هي الكلمة؟ ما نزل في مكة أي قبل الهجرة، يقصد قبل الهجرة هنا. ما نزل في مكة من القرآن الكلمة
المكي، القرآن المكي. تمام؟ القرآن المكي ما نزل في مكة من القرآن. خامسا يقول الانتقال من مكان إلى آخر طلبا للرزق أو الأمن ماذا يسمى؟ Move on from place to another place ماذا هجرة. يسمى؟ هجرة. الهجرة. أحسنت، الهجرة. 5 الهجرة. سادسا يقول اليوم الذي يقوم فيه الناس لرب العالمين. الآخرة. القيامة. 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 يوم يوم القيامة. الحشر. نعم، يوم القيامة. أحسنتم، يوم القيامة. طيب الخروج إلى الحرب في سبيل الله ماذا يسمى؟ جهاد. الجهاد. أحسنت، الجهاد. الأوراق التي جمع فيها القرآن يسمى ماذا؟ مصحف. مصحف. المصحف. المصحف. أحسنتم. الشخص الذي رجع عن الإسلام ماذا يسمى؟ مرتد. مرتد. أحسنت، يعني الذي أسلم ثم كفر بعد إسلامه يسمى مرتد. المرتد. الجملة أو الجمل التي تقرأ من القرآن ماذا تسمى؟ آية. آيات. آية آيات. أو آيات. أحسنتم. آيات. طيب التدريب الذي بعده رقم 4 يقول اقرأ كل عبارة مثل عنوانها. طبعا هذا ليس شرطا أن نجيب على كل الأسئلة، لكن سنأخذ مثلا رقم 2 يقول من القرآن ما هو مكي ومنه ما هو مدني. طيب أعطونا نفس الجملة تحت. يقول من الطعام ما هو مثلا، من الطعام ما هو مفيد مثلا. من الطعام ما هو مفيد ثم ماذا نكتب؟ ومنه ما هو ومنه ما هو مثلا مضر أو غير مفيد. وأيضا تحت يقول من الكتب ما هو مثلا، من الكتب ما هو علمية مثلا، كتب علمية. ومنه ما هو غير علمي مثل القصص، وهذه ليست علمية فقط للتسلية والمتعة. خلاص أصلا هذا التدريب ليس ضروريا أن نجيب عليه. ننتقل إلى الذي بعده، القواعد. طبعا أنتم درستم القواعد صحيح؟ ماذا درستم في القواعد؟ في المستوى الأول والثاني ماذا درستم؟ هل درستم كان وأخواتها أم لم تدرسوا؟ طيب عموما إن شاء الله القواعد بسيطة، ليست صعبة جدا عليكم، وإن شاء الله أحاول أن أجعله سهلا لكم. طيب أولا يقول كان وأخواتها الأمثلة ادرس وتأمل. في البوكس الأول الذي على اليمين يقول مبتدأ وخبر. الجملة في اللغة العربية تتكون من مبتدأ وخبر.
فعندما تقول الرجل نائم، الرجل نائم، فهنا الرجل يعتبر ماذا؟ مبتدأ. في اللغة العربية أو في النحو نقول الرجل هنا مبتدأ، ثم الذي بعده خبر، فنقول الرجل نائم مبتدأ وخبر. العنب حلو مبتدأ وخبر. الخبر منتشر. وأيضا مثله الطفل مريض، الظلام شديد، الجندي واقف، الطالب حاضر، هنا أنا حي، هم مختلفون، هم عاكفون عليه. طيب كان وأخواتها هي، نقرأ القاعدة أولا. يقول القاعدة تحت، انظروا أسفل القاعدة: كان وصار وأصبح وأضحى وأمسى وظل وليس ودام وزال وبرح أفعال ناسخة. هذه أفعال تدخل على المبتدأ والخبر، يعني أي تأتي قبله. فماذا تفعل في المبتدأ والخبر؟ يقول تجعل المبتدأ اسما لها، تجعله يعني مرفوعا، علامته الإعرابية بالرفع. فإذا دخل مثلا الرجل نائم، هنا قلنا مبتدأ وخبر. إذا وضعنا مثلا قبله كان، تصبح الجملة كان الرجل. الرجل هنا ضمة يعني رفع، المبتدأ أصبح مرفوعا. ويسمى هنا المبتدأ اسم كان. عندما تقول كان الرجل نائما، نقول كان. ولا أقول لكم الإعراب ليس مهما معكم، فقط عشان أوضح لكم. تمام. فإذا دخلت كان على الجملة تصبح كان الرجل نائما. الرجل هنا يكون علامته الإعرابية رفع، مرفوعة يعني بالضم. ثم بعد ذلك يقول وتنصب الخبر خبرا لها. ثم قلنا الجملة تكون من مبتدأ وخبر. الخبر في الجملة الأولى قلنا نائم، فإذا دخلت على الجملة كان تصبح نائم، هذه تصبح منصوبة يعني بالفتح على حسب الكلمة يعني. فنقول كان الرجل نائما، كان الرجل نائما. الجملة الأساسية ما هي؟ الجملة الأساسية الرجل نائم، الرجل نائم. فإذا دخلت عليه كان أو صار وأصبح يعني أو إحدى أخواتها، ماذا تفعل في الجملة؟ تجعل المبتدأ مرفوع والخبر تجعله منصوبا. فكما ترون يقول كان الرجل نائما، صار العنب حلوا، أصبح الخبر منتشرا، وأضحى الطفل مريضا. طبعا هذه باب كان وأخواتها واسع جدا وكبير جدا. أنا لا أريد أن أشرح كثيرا حتى لا يصعب عليكم يعني you get confused if يعني شرحت كثيرا. فقط أريدكم أن تفهموا فقط إذا دخلت كان على الجملة ماذا يحدث في الجملة. قلنا الجملة تتكون من مبتدأ وخبر. تمام. مثلا الرجل هنا، الرجل نائم، الرجل مبتدأ، نائم خبر. ثم هنا إذا دخل كان أصبح الرجل نائم. إذا كتبنا كان يصبح الجملة كان الرجل نائما، كان الرجل نائما. لماذا أصبح نائما؟ لأن كان لأن دخلت عليه كان، أصبحت منصوبة بالنصب. تمام. منصوبة يعني بالفتح، عليه فتحة. وأيضا مثلا العنب، العنب حلو. العنب هنا ماذا نسميه؟ العنب هنا ماذا نسميه؟ مبتدأ. العنب مبتدأ. أين الخبر؟
حلو. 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 نعم، العنب مبتدأ وحلو هو الخبر. فإذا دخلت عليه صار أو كان أو إحدى أخواتها، مثلا نقول كان، بدل أن نكتب صار نقول مثلا كان، ماذا يصبح الجملة؟ صار أو كان العنب حلوا. العنب حلوا. ماذا تغير في الجملة؟ العنب هنا كانت مبتدأ في الجملة السابقة، هنا كانت مبتدأ، لكن هنا عندما دخلت عليه كان أو صار أو أصبح أو أمسى نقول العنب هنا يكون اسمه كان. اسمه اسم صار. اسم صار أو اسم كان. أحسنتي، يكون اسمه اسم صار أو اسم كان. حلوا كانت مرفوعة، صحيح، حلوا كانت مرفوعة. هنا العنب حلو مرفوع بالضم. إذا دخلت عليه كان أو صار أو أصبح أو أمسى ماذا تصبح؟ منصوب. منصوبة. منصوبة. طيب المثال الثالث مثلا الخبر منتشر. الخبر منتشر. يلا الآن أنتم أجيبوا. إذا دخلت مثلا نقول كان، يلا أضيفوا كان على الجملة، ماذا تصبح؟ ماذا يتغير؟ كان الخبر منتشرا. أحسنت، كان الخبر منتشرا. لماذا قلت منتشرا؟ خبر كان منصوب. لأنها دخلت عليه كان، أصبح. يعني دخلت عليه كان أو إحدى أخواته. طيب الذي بعده الطفل مريض. الطفل مريض. أدخل عليه صار. صار. ماذا تصبح الجملة؟ صار الطفل مريضا. أحسنت، صار الطفل مريضا. أحسنتم. طيب الذي بعده الظلام شديد. الظلام شديد. أدخل عليه أصبح. أصبح. ماذا تكون الجملة؟ أصبح الظلام شديدا. أحسنت، أصبح الظلام شديدا. طيب ننتقل إلى هم مختلفون. هم مختلفون. إذا دخلت عليه زال، مثلا زال، هنا مثلا مذكورة في الآية مثلا ولا يزالون مختلفين. يزالون مختلفين. هنا الخبر ماذا كان؟ مختلفون. مختلفون هنا كانت مرفوعة. لماذا؟ لأنها جمع ماذا؟ جمع مذكر سالم. مذكر سالم بالواو والنون. يرفع بالواو مرفوع والنون. مرفوع مرفوع. بالواو والنون. عندما تصبح منصوبة ماذا تصبح؟ مختلفين. مختلفين بالياء والنون، وهكذا. طبعا الدرس سهل إن شاء الله، ليس صعبا جدا. نجيب على التدريبات حتى يعني نعرف أو نطبق ما تعلمناه الآن. طيب تدريب رقم 1 يقول عين اسم كان أو إحدى أخواتها وخبرها في الجملة التالية. يعني يقول أين أين اسم كان أو اسم صار، وأين الخبر. طيب رقم 1 يقول وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا. ظل وجهه مسودا. طيب أولا في هذه الجملة أو في هذه الآية هل هناك أي اسم كان أو إحدى أخواتها؟ ظل. أحسنت، ظل. ظل من أخوات كان. طبعا أخوات كان هنا شوف مكتوبة في الصفحة الأولى في القاعدة. انظروا في القاعدة يقول كان، صار،
أصبح، أضحى، أمسى، ظل، ليس، دام، زال، وبرح. تمام. طيب يقول ظل وجهه مسودا. هنا أين اسم ظل في هذه الجملة؟ أين اسم ظل؟ وجهه. وجهه. أحسنت. اكتبوا في الاسم وجهه. طيب ظل اسم وجهه اسم ظل. طيب الخبر، أين الخبر؟ مسودا. مسودا. أحسنت. الخبر دائما ماذا يكون؟ منصوب. منصوب. أحسنت. طيب رقم 2 ظل وجهه مسودا. طيب رقم 2 يقول وما كان عطاء ربك محظورا. طيب أين اسم هنا أين اسم كان أو أحد أخواتها؟ كان. كان. طيب أين اسم كان هنا في هذه الجملة؟ أين اسم كان؟ طاعة ربك. طاعة ربك اسم كان. عطاء ربك. نعم، عطاء ربك هذا اسم كان، مضاف مضاف. محظورة. تمام. مضاف مضاف إليه. عطاء ربك هذا يسمى اسم كان. طيب أين خبر كان؟ محظورة. محظورة. أحسنت. محظورة هنا منصوبة أم مرفوعة؟ منصوبة. منصوبة. أحسنتم. طيب رقم 3 يقول كنتم خير أمة أخرجت للناس. أين اسم كان في هذه الجملة؟ أو كنتم. كنتم. طيب هنا كنتم آه. أين اسم كان هنا فين؟ أنتم. أنتم. التاء هنا. التاء هنا أنتم. اسم كان. نعم. نعم. الخبر خير أمة. خير. خير أمة. أحسنت. خير أمة. طيب رقم 4 يقول قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا. أصبح. أيوة أصبح هنا اسم كان. اسم أصبح. أين اسم أصبح في هذه الجملة؟ معكم. معكم. ماؤكم اسم أصبح. الخبر غورة. غورة. غورا. أحسنت. رقم 5 يقول فأصبحتم بنعمته إخوانا. هنا أين اسم كان أو إحدى أخواتها في الجملة؟ أصبح. أصبح. طيب أين اسم أصبح؟ تاء التاء. مخاطبة. نعم، تاء مخاطبة يعني أنتم. أصبحتم أنتم. أنتم. اسم كان. اسم أصبح. بنعمته هذه زائدة. يقول الخبر، أين الخبر في هذه الجملة؟ يعني ماذا؟ إخوانا. نعم، يعني أصبحتم أنتم أصبحتم إخوانا. الخبر إخوانا. طيب رقم 6 يقول ويقول الذين كفروا لست مرسلا. لست. لست. طيب لست إخواتك. أين اسم ليس هنا في الجملة؟ أنت مخاطبة. أنت. الذين كفروا. أنت. أنت. نعم، أنت هنا ضمير يعود على أنت. أنت. الخبر
مرسلة. مرسلة. أحسنت. رقم 7 يقول فأصبحوا في دارهم جاثمين. فأصبحوا في دارهم جاثمين. أصبح أصبح أصبح. اسم أصبح. أين اسم أصبح؟ واو هم. الجماعة. واو جماعة. نعم اسم أصبح. والخبر هنا جاثمين. جاثمين. أحسنت. جاثمين. طيب 8 يقول كونوا قردة خاسئين. هنا اسم كان كون. هي نعم. جاءت على جماعة. حسب الجملة. طيب أين اسم واو كان؟ واو الجماعة. أحسنت. ضمير واو الجماعة. متصل. والخبر خاسرين. خاسئين. خاسئين. نعم. طيب يلا 9 نكمل هذا التدريب ثم نتوقف للصلاة ونكمل إن شاء الله بعد الصلاة إن شاء الله. طيب أضحى القوم مسافرين. اسم أضحى. أين اسم أضحى؟ القوم. القوم والخبر مسافرين. مسافرين. طيب رقم 10 يقول لا أزال محافظا على ديني. أزال. زال. طيب أزال هنا أين اسم زال؟ هو ضمير مستتر تقديره هو لا، تقديره أنا لا أزال. أنا أزال. أوكي. أنا لا أزال. أنا. الخبر محافظا. محافظا. نعم أحسنتم. طيب نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. نصلي إن شاء الله ثم نعود لكم.